Donc, salam alaikum. Donc, on va l'exercice 4, بالنسبة série numéro 2. Donc, exercice 4, miroir sphérique concave. On considère un miroir ياكل sphérique concave de centre C, de sommet S et de rayon de courbure R égale à SC égale à moins 30 cm. Et un objet AB de hauteur égale à 1 cm. يعني يعطيك واحد l'objet ياك الطول ديالو ياك ولا الارتفاع ديالو 1 سنتيمتر. عطيك اس سي نيجاتيف ناقص 30 ار حيدت ار بدنا نديرو بها اس سي نيجاتيف. علاش نيجاتيف؟ حيت ميغوار كونكاف. مزيان. شناهي لا بروميير كيسيون؟ دوني لا بوزيسيون دو فويي اف. Deuxième question. Déterminer l'image A'B'. L'image A'B'. Donc, de AB en précisant sa position, sa nature, son sens et sa taille dans les différents cas suivants. La canne SA moins 60 cm. La canne SA moins 20 cm, la canne SA 10 cm. Préciser dans chaque cas la nature de l'objet. Faire la construction de l'image dans les trois cas. التمرين راه واضح وباين. دونك اش قال لك هنا؟ نعاودو نقراو التمرين. اش قال لك؟ On considère un miroir sphérique concave de centre C et de sommet S et de rayon de courbure C égale à moins 30 cm et un objet AB de hauteur 1 cm. يعني عطاك الطول ديال AB ولا الارتفاع ديال AB هو 1 سم وعطاك SC ناقص 30. Donnez la position de foyer F. سهلة. اش قلت لكم؟ بينت لكم في الكور. Le foyer F se trouve au milieu de SC, c'est-à-dire يعني SF تتساوي SC sur 2 و SF راهي SF بريم حيت SF إيكالا SF بريم إيكالا SC sur 2. رجع للفيديوهات الأولين. دونك SC هي ناقص 30 ناقص 30 على جوج هي ناقص 15 سنتيمتر. دونك SF هي ناقص 15 سنتيمتر. الشي راه ساهل وباين وماشي شي حاجة صعيبة. دوزيام كيسيون. ديتيرميني ليماج A بريم B بريم. خصنا نجبدو هاد A بريم B بريم هي كلشي. En précisant sa position, sa nature, son sens et sa taille dans les différents cas. عطيك 3 cas. هادشي غنديرو في الاول غنديرو في الثاني والثالث. Préciser dans chaque cas la nature de l'objet. Faire la construction H de l'image dans les 3 cas. دونك لا جيتي تشوف انت شكون هو لانكوني عندك انت. لانكوني عندك هو A بريم B بريم. لي دوني عطيك AB. لي دوني عطيك AB ياك ولا هي 1 سنتيمتر. عطيك اس ا في الحاله الاولى والثانيه والثالثه و اس اف راه خرجناها هي ناقص 15. هذا ضرب عليهم لا هادو بعدنا ما نديرو بهم. دونك لا بوزيسيون دو ليماج اي دوني با. دونك 1 sur اس ا بريم زائد 1 sur اس ا égale à 2 sur اس سي. دونك هذه لا relation de conjugaison avec origine au sommet. Au gamma, il y a A', B' sur AB égale à moins SA' sur SA. مزيان. لاحظ معايا مزيان. شكون هو لانكوني عندك انت؟ هو A', B'. هاد AB راه عندك و SA راه عندك. يعني الا جيتي تشوف AB و SA راه عندك. SA' هي اللي ما عندكش. مزيان. اش غنمشي ندير؟ غنطلق من لا غولاسيون دو كونجيغيزون. هادي ضرب عليها بعدنا ما نديرو بهادشي. درت القلم من الرصاص. دونك شنو هي 1 sur SA بريم؟ دونك 2 sur SC راه هي 1 sur SF. حيت لا كانت SC sur 2 هي SF شنو هي 2 sur SC؟ راه هي 1 sur SF. يعني شنو هي 1 sur SA بريم؟ هي 2 sur SC ناقص 1 sur SA. هي ناقص 1 sur SA. وشنو هي 2 sur SC؟ راه هي 1 sur SF. صافي ولا لا؟ يلا واحد ديال المقامات. دونك هذا في هذا ناقص هذا في هذا. دونك هي SA ناقص SF sur SF فوا SA. مزيان.
دونك حنا اش بغينا نجبدو اس ا بريم. دونك شنو هو المقلوب ديال واحد على اس ا بريم؟ هي اس ا بريم. وشنو هو المقلوب ديال هذا؟ قلب داكشي اللي غيكون الفوق يولي شحال ولا هكس ياك. دونك غتولي اس اف سور اس ا فوا اس ا سور اس ا موان اس اف. متفقين مزيان؟ حنا عندنا غاما ياك. يلا جبد لي اس ا بريم سور اس ا. هاد اس ا جيبها لنا اش غتولي؟ غتولي اس ا بريم سور اس ا ايكال اس اف سور اس ا موان اس اف. مزيان. جبدنا اس ا بريم سور اس ا ياك. شد هادي عوضها لي هنا. شنو هي ا بريم بي بريم سور ا بي؟ هي ا بريم بي بريم سور ا بي تتساوي ناقص اس ا بريم سور اس ا. و اس ا بريم سور اس ا راه لقيناها شحال؟ هي اس اف سور اس ا موان اس اف. هاهي بناقص حيت العلاقه كاينه ناقص. صافي. دونك شنو هي ا بريم بي بريم؟ طلع لي الفوق غتولي ا بريم بي بريم هي موان اس اف بار سور اس ا موان اس اف و ا بي. لا جيتي تشوف اس اف راه عندك، اس ا راه عندك، و ا بي راه عندك. دونك هذه هي الطريقه سهله الماتش، ماشي شي حاجه معقده. تكون حافظ العلاقات، انا راه ديمونطريتك على العلاقات. ماتش جيب هذه هنا قلب هذه، ماشي شي حاجه صعيبه. دونك جبدنا ابري بقى ما ساليناش. دونك شنو هو لو بروميي كا؟ في لو بروميي كا عطيك اس ا ايكال ناقص 6 سنتيمتر. هي عاطيها لك هاهي. قالك déterminer l'image en précisant sa position, sa nature et son taille, son sens et sa taille dans les différents cas suivants. SA ناقص 60، SA ناقص 20، SA 10. يعني انا اش درت لك؟ جبت لك العلاقه الاصليه اللي غنخدموا بها. اس اف راه هي ناقص 15، ا بي راه هي 1 سنتيمتر. اش بقات لينا؟ بقات لينا اس ا. اس ا راه عطيها لك. دونك اس ا هي ناقص 60، اس اف هي ناقص 15 و ا بي هي 1. اون تروف فاش غتعوض اس اف بناقص 15 وغتعوض اس ا بناقص 60 و ا بي بواحد، غتلقى ا بريم بي بريم هي ناقص 0.33. صافي. هاد ا بريم بي بريم ياك. حنا عندنا علاقه ما بين غاما و ا بريم بي بريم و ا بي. غاما راه هي ا بريم بي بريم على ا بي. ا بي واحد، دونك غاما هي ا بريم بي بريم، حيت ا بريم بي بريم هي ناقص 1 على 3. و غاما راه هي ا بريم بي بريم حيت ا بي ايكالا 1. و اس ا بريم هي ناقص 20. ملي جبنا هاد اس ا بريم هادي ناقص 20، ملي جبدناها غير من هادي. صافي. اس ا بريم جبدناها غير من هادي. صافي. كاين اللي غيقول لي علاش جبدتي اس ا بريم؟ جبدت اس ا بريم باش نعرف لا ناتور ديال ليماج. ليماج اي لوبجي سون ريال. علاش سون ريال؟ حيت اس ا نيجاتيف و اس ا بريم نيجاتيف، بجوجهم نيجاتيف. فاش تكون اس ا ياك نيجاتيف لوبجي كيشي يكون ريال، و اس ا بريم نيجاتيف ليماج تكون حتى هي ريال. دونك ليماج اي لوبجي سون ريال. ليماج اي رونفيرسي. علاش ليماج اي رونفيرسي؟ حيت غاما اش نيجاتيف. كما قلت لك في التمرين قبيله الفيديو اللي فات، قلت لك لا كانت ليماج دغوات غاما تكون بوزيتيف، لا كانت ليماج رونفيرسي غاما تكون نيجاتيف. دونك ليماج اي رونفيرسي اي 3 فوا بلو بوتيت كو لوبجي. لا فالور ابسولي ديال غاما هي 1 تيير. صافي ولا لا؟ حيت غاما هي ناقص على 3، هاد ناقص هي اللي قلت لها رونفيرسي. اما غاما 1 على 3. يعني في هاد الحاله ليماج كي غتكون اش اصغر ياك. صغر بلو بوتيت لا طاي ديال ليماج بلو بوتيت كو لوبجي اش، يعني 1 sur 3. يعني هذاك هو لو غرونديسمون، تسمى معامل التكبير لو غرونديسمون. يعني هنا اش ليماج اي رونفيرسي مقلوبه اي 3 فوا بلو بوتيت كو لوبجي، يعني مصغوره 3 ديال المرات. دونك بالنسبه كونستركسيون جيومتريك، دونك هذا هو لاكس اوبتيك. ميغوار كي دايره كونكاف، هذوك خطوطه مهمين. دونك بلا ما نقول لك اس سي شحال اس سي راه هي ناقص 30. اس اف خاصها تكون في النص، و ا بي تحتار نديرو واحد السلم. دونك هذا هو لو سونس ديال لا لوميير ها هو. دونك لو غايون اللي تيدوز اللي تيكون باراليل بارابور لاكس اوبتيك تيدوز من اف ها هو. ولو غايون اللي تيدوز من السونتر نو ديفي با. دونك هاد نقطة التقاطع هي بي بريم. دونك هذا هو ليماج ا بريم بي بريم. ماشي يبان لك بان ا بريم بي بريم صغر من اش؟ صغر من ا، صغر من ا بي. نسيت انا اش؟ نسيت بي.
متفقين ولا لا؟ دونك هذه اش الحالة الأولى. نفس الشيء بالنسبة للحالة الثانية والحالة الثالثة. دونك بالنسبة للحالة الثانية عطاك اس ا مازال نيجاتيف ناقص 20، اس اف ديما ناقص 15 و ا بي هي 1. غتحسب غتلقى ا بريم بي بريم هي ناقص 3، غتلقى غاما هي ناقص 3، اس ا بريم هي ناقص 2. اش يبان لك هنا؟ اس ا مازال نيجاتيف و اس ا بريم نيجاتيف، يعني ليماج اي لوبجي سون غيال عاوتاني حيت بجوجهم نيجاتيف. ليماج اي رونفيرسي، علاش ليماج اي رونفيرسي؟ حيت لو غرونديسمون نيجاتيف، ولكن غاما ايكالا 3 ماشي 1 sur 3 1 tiers ايكالا 3. دونك هنا غتكون اش ليماج اي رونفيرسي اي 3 fois plus grande que l'objet، يعني في هذه الحالة لوبجي ولا ليماج غتكون كبر من اش، كبر من لوبجي. ليماج غتكون كبر من لوبجي 3 ديال المرات. بحال دابا هنا في الحالة الأولى غاما خرجت لينا 1 tiers صافي. لا فالور ابسولي ديال غاما هي 1 sur 3. هنا راه ليماج اش بلو بوتيت كو لوبجي 3 فوا. ليماج بلو بوتيت كو لوبجي 3 فوا، حيت غاما ايكالا 1 sur 3. هنا غاما ايكالا 3، دونك شكون غيكون كبير؟ دونك ليماج غتكون كبيرة، غتكون ليماج لا طاي ديال ليماج بلو غروند 3 فوا اش كو لوبجي صافي. بلو غروند 3 فوا كو لوبجي. بالنسبه كونستركسيون جيومتريك خص تحترم السلم من الاخر. دونك هادي من هادي اس، هادي نسيت انا، هادي اس. دونك هادي اس هادي صافي. دونك شنو هي اس سي؟ ديما هي ناقص 30، اس اف هي ناقص 15. دونك لو غايون اللي يجيكم باراليل تيدوز من لو فوايي، و لو غايون اللي تيدوز من السونتر نو ديفي با. شتي هاد بي تيدوز من السونتر نو ديفي با، لا طولتيهم بجوج درتي برولونجمون ديالهم غيبقى يتقاطع في هاد النقطة. دونك ابري لاحظ شوف ا بي طالع الفوق و ا بريم بي بريم هابطه لتحت، دونك مقلوبة. هنا ليماج كي دايرة مقلوبة، ماشي بحال الحالة الأولى. الحالة الأولى ياك ولا لا؟ ياك حتى هي مقلوبة الحالة الأولى، حيت ا بي طالعة الفوق و ا بريم بي بريم هابطة لتحت. بالنسبة لتخوازيام كا نفس الخدمة تبقى تعاود. عطاك اس ا في هاد الحالة بوزيتيف، اس ا في هاد الحالة بوزيتيف. غنلقاو ا بريم بي بريم هي 0.6، غاما هي اش هي 0.6، اس ا بريم هي ناقص 6 سنتيمتر. دونك ليماج كي دايرة غيال حيت اس ا بريم نيجاتيف ياك، و لوبجي كي داير فيرتويال حيت اس ا بوزيتيف. غاما بوزيتيف لو غرونديسمون بوزيتيف، دونك غتكون ليماج دغوات ياك ولا لا؟ دو ميم سونس كو لوبجي. فاش نقولك دغوات يعني بجوجهم سوا يكون بجوجهم طالعين سوا يكونوا ماشي ا بي طالعه و ا بريم بي بريم هابطه، هذيك رونفيرسي مقلوبه. اما هنا غتكون اش؟ غتكون دغوات. دونك بالنسبه كونستركسيون جيومتريك هي كونستركسيون جيومتريك. دونك كيما قلت لك انا عاوتاني نسيت اس هنا. دونك لاحظ اس سي هي ناقص 30، اس اف هي النص ديالها ناقص 15. دونك هذا هو لوبجي هنا غتكون في الجهه حيت بوزيتيف. دونك لو غايون انت لو غايون اللي تيدوز من اللي تيدوز من بي ياك ولا لا، ولا اللي تيكون باراليل مع اش، باراليل مع لاكس اوبتيك تيدوز من لو فوايي. لو غايون اللي تيدوز من سي نو ديفي با، لاحظ لو غايون اللي تيدوز من سي نو ديفي با. دونك هذه هي نقطه التقاطع ديال لي دو غايون. دونك هذه هي ا بريم بي بريم، وهنا غتكون غيال حيت اس ا بريم كي دايره نيجاتيف. خاصك تفهم واحد الحاجه مهمه، الخطوط اللي تيكونوا على اليسار ديالك تنديرهم متصل، والخطوط اللي تكون على اليمين ديالك تيكونوا متقطع. الشيء راه مهم. ولا ما درتيش الخطوط هادو اللي بالحمر بحال هكا ياك، بحال تولي عندك ديوبتر. باش غندير نديرو ديوبتر ما غاديش ندير الخطوطه في الميغوار، ضروري دير لي الخطوطه هادي. وهادي اش سي تا ميغوار كي دايره كونكاف. دونك هذا هو ليكزارسيس نيميرو 4 بالنسبه للسي نيميرو 2. شي ساهل ماشي حاجه صعيبه. حاول تشد ورقه وستيلو خدم هادشي بشويه لك ياك، واللي عنده شي سؤال يدوز بريفي. دونك بالنسبه كاينين تمارين اخرين وجدتهم قاديتهم.
كاين exercice 5 série numéro 2 ياك exercice numéro 2. كاين عاوتاني ياك كاين عاوتاني exercice numéro 6 هو السيري نيميرو 1 exercice numéro 3 الشغالي نديروه. وكاين l'exercice 7 هو السيري نيميرو 1 l'exercice نيميرو 4. دونك خديت لك التمارين شويه من هنا شويه من هنا ياك باش تفهم هادشي كيفاش نديرو ليه.